السلام عليكم ورحمة الله إخواني متابعي قناة سراب تي في، أهلا ومرحبا بكم. الإخوان ديالي، اليوم جبنا لكم شقة همزة باقا سخونة، شقة رائعة. هاد الشقة كان الإخوان ديالي كتندرج ضمن مشروع عرصة السلام الموجود بمدينة الدار البيضاء. هاد الشقة الإخوان ديالي في إطار هي ضمن مشروع إطار السكن الاقتصادي. الشقة كاينة في الطابق الثاني، المساحة اللي متوفرة فيها ما بين 52 و 55، جاهزة للسكن. الإخوان ديالي، بالنسبة لهاد الشقة ال syndic خاص لمدة سنتين، مزودة بمصعد، وجات في واحد الموقع استراتيجي. كيف ما كتشوفوا الشقة فيها كل مقومات الإتقان من حيث البناء حتى الأمور القانونية مضبوطة، جميع الأوراق موجودة عند الموثق. الشقة الإخوان ديالي كتطلع على الشارع. الإقامة الإخوان ديالي هي إقامة محروسة وبها محلات تجارية، مدارس، حمامات، النقل ما كاين حتى شي مشكل فيه. إذا جات قريبة من جميع المحلات التجارية الموجودة بشارع مولاي التامي. أيضا مشكل النقل كيف ما قلت لكم، سواء الباصواي أو الأوتوبيس، طاكسيات كبار صغار، يعني 6 دقائق بالسيارة باش بعيد على أكبر المحلات التجارية. رقم الهاتف الإخوان ديالي هو 06 66 70 33 84. هاد الشقة الإخوان ديالي كيف نذكركم بأنها هي تنازل، والثمن ديال هاد التنازل هو 28 مليون، هو 28 مليون وغير لظروف قاهرة. الإخوان ديالي جبنا لكم اليوم شقة أو تنازل، شقة بيع تنازل يعني وغير لظروف قاهرة صراحة من صاحبة الشقة. شقة همزة بالنسبة للناس اللي كيعجبهم الهدوء والكالم. الشقة كتطلع على البحر، بقى يعني بقى جاهزة للسكن وما عمرها تسكنات. شقة ضمن مشروع السكن الاقتصادي عرصة السلام موجود بمدينة الدار البيضاء. الشقة كاينة حتى في الطابق، جات في طابق استراتيجي اللي هو الطابق الثاني. كنتمنى تعجبكم الاخوان ديالي هاد الشقة. ما تنساوش تشجعوا القناة، وحنا ديما نحاولوا نجيبوا لكم العروض الجديدة والعروض النموذجية. إلى ذلك الحين أقول لكم إلى اللقاء، ونلتقي في فيديو قادم بحول الله.